Salam, معكم هادي نواع فيديو جديده وتوجور في لا سيري ديال لورينتاسيون بوست باك. الوغ ابري ما هضرت على البروفي تكنيسيان سوبيريور بي تي اس في لي 3 بروميير فيديو اللي درت هضرت عليها في لي ديبلوم اللي كاينين ابري الباك وقلت بانه هذاك لو باركور ديال باك بلس 2 من بعد نقدر ندير ليسونس بروفيسيونيل نقدر نانتيغري اون ايكول اللي سوا ليسكو ولا لو ال سي جي اللي هضرت عليهم في لي 3 فيديو الاولين تقدروا تشوفوهم غنحط لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. جا الوقت باش نوضح شنو هو داك البي تي اس وشنو هما لي زافونتاج ديالو وعلاش هضرت عليه بزاف وكونساكريت ليه لو طون بزاف وقلت بانه راه بارمي لي ديبلوم اللي ممكن انك تمشي بهم بعيد في لو باركور يونيفرسيتير ديالك. الوغ brevet technicien supérieur هو ان ديبلوم باك بلس 2. ديبلوم باك بلس 2 اللي عنده بلوزيور زافونتاج. شنو هما هاد لي زافونتاج هادو؟ اول حاجه اون انسيرسيون رابيد في لو مارشي. علاش اون انسيرسيون رابيد في لو مارشي؟ حيت tout simplement c'est une formation métier. Ça veut dire une formation très concentrée sur les métiers nécessaires pour intégrer le marché du travail. Où il est très apprécié par les entreprises. C'est le plus important. Ça veut dire que une priorité, donc il est très apprécié par les entreprises sur le marché de travail. وهذه هي le plus important. إلا كنت تشوف لا فيديو الأولانية اللي قلت vaut mieux أنك تختار واحد الباركور واحد لو ديبلوم qui va te permettre أنك intégrer le marché du travail ou en même temps il va pas te bloquer إلا بغيتي تكمل les études ديالك. Parmi les avantages ديال البي تي اس هو أنه كيسهل عليك la poursuite des études. كيفاش la poursuite des études؟ soit تدير une licence professionnelle soit en public ou là en privé. On va aborder le sujet de la licence professionnelle dans une prochaine vidéo. Ou là intégrer soit l'ISKE ou là le LCG اللي هضرت عليهم في les deux vidéos اللي فاتوا. شكون اللي يقدر يبوستولي لهذا البي تي اس؟ الوغ خاص تعرف بان البي تي اس فيه بلوزيور برانش اللي هما تكنيك سيانتيفيك و ميم طون بالنسبه للباكالوريا سيونس ايكونوميك اي جيستيون. الوغ هنا غادي نهضر على plus particulièrement les bacheliers اللي عندهم baccalauréat soit GE ou la GC. Alors, شكون يقدر يبوستولي؟ tout simplement les titulaires ديال baccalauréat filière demandée. Ça veut dire بالنسبه للكا ديالنا حنا سي الفيليير سوا GE ولا GC. لاج ما يكونش عنده ما يكونش عنده بلوتو اكثر من 30 عام اكثر من 23 عام داكوغ. و لو بلوز امبورطون هو يجيب اون بون موين في اون بون موين في الباكالوريا ديالو. الوغ هنا غادي نقول لك واحد النقطه اللي هي مهمه خصك تعرفها. فاش كتدفع البي تي اس في الاول تيكونوا دافعين ليه حتى الناس اللي عندهم اون بون موين 16 17 تري بيان. دونك كيف ما تتهزش في لا ليست برينسيبال. ولكن هذوك الناس اللي جابوا 16 و 17 راه باينه غادي يكونوا داروا دي زيكول سوا لا ميديسين سوا لو ان سي جي ولا ليسكو ولا شي ايكول اخرى ولا غادي يمشيو على ليترونجي. دونك هذيك لا ليست برينسيبال قليل من الناس اللي غادي يدخلوا. وهذه المعلومه هذه ما غاديش تكون عارفها. بزاف الناس كينيسوا من الاول وكينساو ما تيبقاش كاع يدخل كاريمون يكونسلتي لي ليست داتونت واش عيطوا ليهم ولا لا. دونك واخا ما تقبلش في لا ليست برينسيبال شوز كي نورمال اللي كانت عندك 12 ولا 13 ولا حتى 14 بارفوا، ولكن من بعد راه غادي يعيطوا لك في لا ليست داتونت. يعني رد البال وبقى تابع لا بروسيدور ديالك ديال لانسكريبسيون جوسكو بو. شنو هما لي فيليير اللي كاينين في الجيستيون في الكوميرس؟ سا فو دير لي فيليير اللي انا انتريسي بهم، يعني لي فيليير اللي انا الا عندي سوا باكالوريا جي او ولا جي سي نقدر ندفع عليهم. عندنا لا جيستيون ادمينستراتيف، وهاد لا جيستيون ادمينستراتيف il fait partie من الدومين ديال تو سكي ressources humaines، يعني تقدر تكمل بها في الدومين ديال الاي اتش. gestion comptabilité et gestion des PME PMI, ça veut dire gestion des entreprises اللي كاينه ailleurs. management commercial et management touristique. هاد management touristique تقدر تانتيغري بيه هذاك ليكول ديال لي ميتي ديال التوريزم اللي غادي نهضر عليها باغ لا سويت. من بعد فين غادي نبريباري هاد البي تي اس؟ الوغ البي تي اس اللي خاصك تعرف هو انه كاينين بلوزيور زيتابليسمون على حسب الجهه. دونك الجهه اللي انت كتنتمي ليها بحال مثلا لو كا ديالنا حنايا جهه الدار البيضاء 16 دونك عندها لي بي تي اس لي زيتابليسمون بي تي اس ديالها لي زيكول اللي كيسميهم ليسي تكنيك اللي تيكون فيهم البي تي اس واللي خاصك تدفع لهم هما على حساب الباك ديالك فاش من جهه. يعني ما عندكش الحق تدفع بارتو او ماروك. الوغ في لو كا ديال غران كازابلانكا كاينه الخنساء وكاينه الخوارزمي. دونك هادو لي دو ليسي اللي تقدر تبوستولي ليهم الا كانت عندك باكالوريا في كازابلانكا. بالنسبه لي زوطخ ريجيون راه غادي نحط لكم ان لين ديال واحد لا ليست
فيها كاع لي زيتابليسمون اللي كيبريباريو البي تي اس، و en même temps معاهم حتى لو سيت ديالهم، و en même temps حتى لي فيليير اللي كاينين. كوا فير ابري لو بي تي اس، وهذا ديجا ابورديتو وغادي نعاود نهضر عليه. سواء انتيغري لو مارشي دو ترافاي، الى باك بلس 2 بغيت نخدم نخرج نشوف نعرف كيفاش داير لو مارشي دو ترافاي، انتيغري اون فونكسيون اللي غتكون فونكسيون دو سيبور بيان سور، غادي يكون ايد كونطابل ولا شارجي دو كليونتيل ولا كوميرسيال شي حاجه بحال هكا. سينون نكمل لي زيتود ديالي سواء انتيغري لو ان سي جي ولا ليسكو اترافير لي باسريل اللي قلت. بالنسبه لليسكو سي لو سيكل نورمال، غتقرا 3 زون باش تاخذ ديبلوم دو ليسكو، اولا تانتيغري لو ان سي جي عن طريق انك تدخل من الباسريل ديال اس 5. صافي تبدا خدام كتقرا معاهم من لا 3 اني، وهادشي راه ديجا هضرت عليه اون ديتاي في لا فيديو ديال لو ان سي جي. سوا فير اون ليسونس بروفيسيونيل، ودابا كاع اكطوالمون ولات لا بوسيبيليتي انك تانتيغري حتى لا ليسونس فوندامونتال. يعني البي تي اس نهار تبغي تكمل خاصك غير انت ديسيدي انك تكمل لي زيت ديالك، ما غاديش تلقى شي صعوبه. باغ كونطخ دي ديبلوم اخرين بحال مثلا لو ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي، بزاف انا جو كوني بلان دو بيرسون اللي بغاو يكملوا لي زيت ديالهم وتزيروا وما لقاوش فين يكملوا باغ لا سويت. علاش؟ حيتاش سي ان ديبلوم كي في برينسيبالمون بور انتيغري لو مارشي دو ترافاي، ماشي باش تكمل لي زيت ديالك. Voilà, donc c'était l'essentiel اللي خاصك تعرف pour cette vidéo. المهم هو انه les avantages ديال البي تي اس اكثر من les inconvénients ديالو. il va te permettre انك سواء intégrer le marché du travail ولا انك تكمل les études ديالك par la suite الوقت اللي ديسيديتي انك تكمل les études ديالك. l'essentiel هو انه كيف ما قلت فاش تبغي دير الانسكريبسيون ديالك واخا ما تقبلش في لا ليست برينسيبال ماشي مشكل، ولكن il faut suivre la candidature ديالك في لي ليست داتوند. راه كيدوزو لا بروميير ترونش، لا دوزيام، لا تروازيام ترونش، حيتاش لا ليست برينسيبال كيتقبلوا فيها الناس اللي جابوا دي مويان تري زيلفي، وهذوك غالبا تيديروا دوطخ زيكول، يعني كيرونونسيو لا كانديداتور اللي خاصه بالبي تي اس. دونك جو فو دون رونديفو ان شاء الله في لا بروشين فيديو، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الامتحانات ديالكم.